عليكم لا فامي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى انكم تكونوا على خير وبخير. مرحبا بكم في هذه لا فيديو جديده ديالي اللي غنهضر لكم فيها على كيفاش كنقدروا اننا نختاروا لو ميور تيغلي اللي كيكون ادابتي لاليتمون ديالنا او الرضاعه ديالنا، اللي كيكون مناسب لينا حنا كأمهات وكذلك الرضيع في بعض الحالات. اول حاجه خصكم تعرفوها هي اننا قبل ما نشريو لو تيغلي ولا قبل ما نمشيو نسلفوا لو تيغلي او لا كيف ما كنا غادي نحصلوا على هذا لو تيغلي، خصنا نجاوبوا على واحد 3 الاسئله اللي هما: علاش غنستعمل لو تيغلي؟ في هذا السؤال انا راه ديجا جاوبت عليه في واحد لا فيديو اللي قلت فيها شنو هما الحالات اللي كنستعملوا فيها لو تيغلي. الوغ فاش كنجاوبوا على هذا السؤال ديجا كنعرفوا راسنا شنو هما لي بوزوان ديالنا ولا الاحتياجات ديالنا. واش بغيت بزاف ديال الحليب؟ واش بغيت غير انني نشجع شويه اولا نكثر من الاضرار ديال الحليب، اولا بغيت انني نستوكي الحليب للخدمه ولا الان فواياج، اولا بغيت انني في واحد المده اللي غنكون بعيده فيها على البيبي ديالي انني نخلي الحليب كي يعني الانتاج ديال الحليب ما يحبش. فوالا كاين بزاف ديال الحالات. هذه اول سؤال، لو بوركوا، علاش غادي نتيري هذا الحليب. لو دوزيام بوين هو فين غندير هاد لو تيراج. واش انا غادي نتيري في الدار؟ واش انا غادي نتيري في الخدمه؟ واش غادي نستعمل لو تيغلي غنكون عند الناس باغ اكزومبل وغنستعملو؟ فوالا كاين بزاف ديال الحالات. كاين ناس، كاين عيالات اللي مالوغوزمون كانوا اوبليجي انهم يستعملوا لو تيغلي في لا فواتور ديالهم. كاينين عيالات مالوغوزمون عاوتاني هذيك كثر هي انهم استعملوا لو تيغلي في لي طواليت حاشاكم. دونك كاين بزاف ديال الحالات فين غادي نستعمل لو تيغلي. حاجه اخرى هي امتى غادي نستعمل هاد لو تيغلي. واش غنستعملو فاش غيكون البيبي ديالي ناعس؟ واش غنستعملو ان ميم طون انا كنرضع البيبي ديالي؟ واش غادي نستعملو قبل ما يتزاد البيبي ديالي اولا مورا ما يتزاد البيبي ديالي؟ هنا واحد لو بوين مهم. غادي تقولوا لي واش حنا كنجبدوا الحليب وحنا مازال ما ولدناش؟ غنقول لكم اييه، كاين بزاف ديال الابحاث، انا ما استعملتش هذه الطريقه ولكن بعد قريت عليها بانهم كاين ابحاث كتقول بان لا ستيمولاسيون ديال الحليب نقدروا نديروها قبل ما نولدوا، حيت ديك الساعه لي هرمون ديالنا كاملين لو كور ديالنا كيكون موجد باش تبدا ديك العمليه ديال لاكتاسيون، يعني كيتوجد الحليب ديجا في لي سان. كاين دي مامون كيبداو كيستيموليو لي سان ديالهم، وكاين دي مامون كيبداو ميم كيتيريو الحليب وكيستوكيوه. ما عرفتش ديك الساعه لي كونتيتي شحال كيخرج، مي ان توكا هذه واحد القضيه علميا مثبته. فوالا يعني فوقاش غادي نستعمل هذاك لو تيغلي، هذه حتى هي مهمه اثناء العمل، في الليل، مع البيبي كما قلت لكم ولا من غير لو بيبي. فوالا كاين بزاف ديال الحالات. فاش غنجاوبوا على هاد 3 الاسئله بدقه وغنعرفوا راسنا شنو باغيين، ديك الساعه غنقدروا اننا نحدوا النوع ديال لو تيغلي اللي باغيين ناخذو، لا مارك ديال لو تيغلي اللي باغيين ناخذو. وهذه قضيه سهله حيت كاين في انترنت جميع الخاصيات ديال لي مارك اللي تقدروا تخيلوا ديال لو تيغلي، و لو شوا ديالنا غيكون مبني على اساس اللي هو صحيح. فوالا هذا بالنسبه للاختيار. فاش كنبغيو نختاروا اون مارك ولا نوع ديال لو تيغلي، بيان سور بغينا نعرفوا شنو هما هاد الانواع، شنو اللي كيصنفهم، شنو اللي كيخليهم مختلفين على بعضياتهم. اول حاجه نقدروا نديروها هي اننا نشوفوا لي كاتيجوري. كاينين 3 ديال لي كاتيجوري كبار اولا دي فامي. كاين لي تيغلي مانويل، لي تيغلي الكتريك سامبل، لي تيغلي الكتريك دوبل. الوغ الا خدينا لي تيغلي مانويل، اول حاجه بيان سور غتفكروا فيها الا كنتو عايشين في المغرب ولا في المغرب العربي اون جينيرال ولا في الدول العربيه، كنعرفوا بانه كاين هذاك لو تيغلي اللي كيكون داير بحال هكا بحال شي بوق. هذاك اقدم وقيله اقدم تيغلي كاين في التاريخ. هذاك لو تيغلي اول حاجه هو كيكون مؤلم جدا. انا نعقل كانت الوالده ديالي كتستعملو، كنت باقا صغيره ماشي ليا انا بيان سور ديك الساعه سالات معايا انا، كانت كترضع اختي وكانت كتبغي تجبد الحليب باش تعطيه لواحد السيده كانت كتعطيه لولدها اللي هي ديك السيده ديالها من العائله. دونك هذاك الحليب داك لو تيغلي كان صعيب بزاف، مؤلم، ما كيخرجش دي كونتيتي كبار، كانوا لي كونتيتي قلال بزاف. هذه من جهه.
بيان سور لي تيغلي مانويل طوروا مع الوقت، دابا ولاو دي مارك كيخرجوا دي تيغلي تري افيكاس مانويل، كيخرجوا دي كونتيتي بلوز افيكاس. غير هو واحد الحاجه خصنا نعرفوها بالنسبه لي تيغلي مانويل، ما نعولوش عليهم انهم غيجبدوا لنا كميات مهمه. يعني بالنسبه للام اللي غتقول غنستعمل لو تيغلي مانويل، غادي نجبد الحليب الكافي باش نمشي نخدم، غادي نجبد لي بيبغون اللي بغيت لولدي غيكفاوه في واحد الوقت اللي هو وجيز. الوغ كنقولها سا ديبون الكميه ديال الحليب اللي عندك، ولكن ما تعوليش بزاف على لو تيغلي مانويل. حاجه اخرى اللي هي انا كونفينيون هي بالنسبه للحليب لو تيغلي مانويل هو متعب. يعني كنبقاو نديرو داك ليفور بزاف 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 باش يلاه خرجنا واحد الكميه بسيطه من الحليب. حتى هذا ما كيشجعش. يعني الام اللي كانت غتستعملو بزاف ديال المرات في النهار، هاد القضيه شويه ما كتشجعش. هذه من جهه. من جهه اخرى لو تيغلي مانويل بالنسبه سا ديبون دي مارك، ولكن كيوقع فيه واحد المشكل اللي هو هادوك لي تيتريل او داك انا غادي نوريه لكم. لا تيتريل هي هادي، دونك هادي هي داك الجزء ديال لو تيغلي اللي كيدخل في لو سان. هاد لا تيتريل فيها دي تاي بالنسبه لي تيغلي الكتريك، كتلقاو بزاف ديال لي تاي على حساب لا تاي دو سان ديال لا مامون. بيان سور لا تاي دو سان ما عندها حتى علاقه مع الكميه ديال الحليب، هذه واحد المعلومه مهمه. كاين لي مامون اللي كيبقى عندهم لا تاي كبيره ماش سافو با دير عندنا الحليب بزاف، اي لانفيرس حتى هو سي با فري. دونك هاد لي تيتريل بالنسبه لي تيغلي مانويل ما كيكونوش ديما فيهم بزاف الانواع ولا لي تاي، كيكونوا مختصرين بواحد على واحد لا تاي. فوالا هذا واحد لانكونفينيون كنلقاوه في لو تيغلي مانويل. بالنسبه لو تيغلي مانويل ديال افنت، واحد المعلومه واحده اخرى ولا واحد الملاحظه هي انه كاين واحد المشكل. انا استعملت واحد الوقيته ان بيبغون صغير كنت كنستعملو للماء لبنتي ديال افنت. كاين مشكل ديال انهم القرعه اللي كتكون مع لو تيغلي ماشي ادابتي لكاع لي بيبغون. دونك ملي كنبدا خصني نستعمل معاها بالنسبه للبيبغون خصني نستعمل معاها لي اكسسوار ديال افنت. اور لي زوطر مارك بحال ميديلا كيكون معاهم كتكون القرعه ديالهم ادابتي مع دوطر بيبغون، نقدر نستعملو مع اي اكسسوار واحد اخر. فوالا هذه ملاحظه بسيطه. هادو لي تيغلي مانويل. من بعد كاينين لا فامي ديال لي تيغلي الكتريك اللي كاين فيها اون سو فامي ديال لي تيغلي الكتريك سامبل. هنا بيان سور انا غنهضر على التجربه ديالي اونكور اون فوا، ما غاديش نبيع لكم شي حاجه انا ما استعملتهاش. اونكور اون فوا ما كنديرش لا بوبليسيتي، هذه تجربتي الخاصه، انا غنكون اونيت معكم صريحه. انا غادي استعملت هاد لا مارك ميديلا. ميديلا هي واحد لا مارك سويس، عندهم اون غام كبيره ديال لي تيغلي على حسب لي بوزوان ديال لا مامون، على حسب لي بوزوان ديال البيبي، على حسب لو ميليو، واش في لوبيتال، واش سي ان بوزوان في ديال لا مامون في الدار، واش لا مامون عندها مثلا غادي تنقل بهذاك لو تيغلي ايتترا. دونك لا مارك ميديلا انا استعملت فيها 3 ديال لي تيغلي. كاين هاد لو تيغلي ميديلا سوينغ. دونك هاد لو تيغلي كيتكون بيان سور من لو تيغلي هو هذا. دونك لو تيغلي فيه ان سيستيم ديال هادي واحد لا تكنولوجي خاصه بميديلا ديال لا ستيمولاسيون. دونك فاش يلاه كنشعلو لو تيغلي من بعد كنبركو في هاد لو بوطون ديال لا ستيمولاسيون كيبقى يستيمولي بحال البيبي فاش يلاه كيبدا يرضع من لو سان. من بعد كيدير هو عنده كيدير اصوات مختلفه. دونك كاين صوت ديال لا ستيمولاسيون بشويه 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 كيضخ الحليب بشويه بشويه بشويه. من بعد كيعطيك واحد لو ريتم ديال البومباج. الا ما عجبكش هذاك لو ريتم شنو كدير؟ كتبقى تزيد اولا كتنقص. حاجه وحده ما خاصش لا مامون elle doit pas avoir mal. ما خصناش نتقصحوا اولا نحسوا بالالم فاش نكونوا كنديروا لو تيراج، سي با لو بوت. الا كنا كنتالموا سافو با دير غنجبدوا الحليب بزاف، بالعكس او كونترير. دونك الكتريك خفيف بزاف. حاجه اخرى مهمه كيخدم حتى بلي بيل، يعني فيه بلاصه فين نديرو دي بيل ونخدموا به الا ما كانش عندنا فين نبرونشيو بالالكتريسيتي. دونك فيه هاد لو تويو هذا كنحطوه في هاد لونطري. من بعد كنديرو كنبرونشيو دونك هاد لي تيتريل كنبرونشيوهم وكنقدروا اننا نحطوهم على لو سان
وكنبركو كنبقاو نتسناو. هذا سي ان تيغلي سامبل، يعني كيكون فيه لو تيراج من ان سول سان من تدي واحد على فوا، ميمكنش نديرو جوج ديال لي سان ان ميم طون. دونك هذا سي ان تيغلي سان. دونك لي زافونتاج ديال هذا لو تيغلي هو انه خفيف كما قلت، كنقدر انني نتنقل به، كيخدم بالضوء اولا بلي بيل، كيكون عندي لا بوسيبيليتي انني نستعمل لو سيستيم ديال لا سيمولاسيون كما قلت لكم مع هاد لي تيغلي ديال ميديلا. كنديه معايا فين ما مشيت، دونك خدمه الدار، انا كان عندي هذا كنخليه في خدمه حيت كان عندي واحد في الدار. دابا نقول لكم من بعد في لي زوتر تيغلي كومون سا سباس هنايا اون بلجيك و دوطر بيي اوروبيان. فوالا دونك انا كنت فرحانه بزاف حيت هذا لو تيغلي عاوني بزاف كان كيجبد لي لا كونتيتي الحليب اللي انا محتاجه بها. وفوالا انا زعما كنصحكم به. حاجه وحده، لو تيغلي هذا لو بري ديالو كيديباسي 100 يورو، جو بونس 120 ولا 140 يورو، 120 ولا 140 يورو. انا هنا في بلجيكا عندنا واحد لو سيت سميتو دوزيام مان اللي هو كنشريو فيه اون غرو اي حاجه مستعمله، ولا شي واحد بغا يبيع شي حاجه ديالو كيبيعها في هذاك لو سيت ديال لي بارتيكولي، ناس عاديين كيبيعوا اي حاجه ديالهم. الوغ قلبت في هذاك لو سيت حيت هذيك لا كونسلطونط اون لاكتاسيون، ديك السيده اللي كانت كتجي عندي ساج فام وهي اختصاصيه في حليب في الرضاعه الطبيعيه، كانت قالت لي قلبي في دوزيام مان، تو ني با اوبليجي تشري واحد جديد بهذاك الثمن، قلبي في دوزيام مان غتلقاه. وانا لقيتو ب 40 يورو، ليكيفالون ديال شويه اكثر من 400 درهم، و خديته وانا فرحانه به حيت جي رونطابيليزي لو بري ديالو. يعني انا استعملت استثمار ديالي في هذا لو تيغلي كان نافع جدا منفع. فوالا هذا بالنسبه لو ميديلا سوينغ. انا عطيتكم ان اكزامبل ديال ان تيغلي الكتريك سامبل بومباج. من بعد كاينه لا فامي ديال لي تيغلي الكتريك ا دوبل بومباج. الوغ هنا كذلك غنهضر على لا مارك ميديلا. الوغ كاين جوج حوايج في لوبيتال. ملي وقع لي المشكل ديال الحليب اللي ما كانش عندي كتير، عاونوني بهذاك لو تيغلي اللي هو ميديلا سيمفوني. انا غادي نحط لكم لو ليا باش تعرفوا اكزاكتومون اكوا يل ريسون، حيت بيان سور دابا ما عنديش. هاد لو تيغلي هذا داير بحال ان بوتي، بحال ان ماليت كوم سا، وفيه واحد لو سيستيم كيدخلوا فيه جوج ديال هاد لي تويو. هاد لي تويو تماما هذا حيت هاد لا مارك كاع لي زاكسيسوار ديالها تقريبا لي تيتريل ولي تويو كيمشيو مع كاع لي تيغلي. دونك هادو النيت اللي كنت كنستعمل مع لوطخ استعملتهم مع لو سوينغ. الوغ ميديلا سيمفوني هو هاد لو تيغلي اللي لقيتو في لوبيتال، كيكون في لي زوبيتو وفي لي فارماسي. الا بغينا نشريو حنا اون طونك بارتيكولي سا كوت انورميمون شير، غالي بزاف. داكشي علاش كنلقاوه سورتو في لي زوبيتو لي فارماسي هنا في بلجيكا وفي دوطخ بيي في لوروب كيكريوه النهار. كاينه اون كوسيون كنخلصوها على لو تيغلي في لا فارماسي كترجع لنا في الاخر، وبالنسبه للنهار كاين واحد الثمن قليل كنخلصو. انا ملي رجعت من لوبيتال كنت كنكريه كريتو اول حاجه درتها حيتاش كان خاصني ضروري لو دوبل بومباج حيت كنت محتاجه بزاف ديال الحليب، وكنت محتاجه سورتو لا لاكتاسيون. دونك كنت محتاجه لواحد لو موين افيكاس ورابيد، يعني حل سريع ويكون افيكاس باش دغيا داك لو ميكانيزم ديال لا لاكتاسيون يتحرك ودغيا نقدر نرضع لو بيبي ديالي، حيت جانسيستي انني نرضع بنتي طبيعيا بلا ما نعطيها لو لي ارتيفيسيال. فوالا دونك هذا لو ميديلا سيمفوني كيجبد من لي دو سا ان ميم طون. فيه لو سيستيم دو ستيمولاسيون، فيه لو سيستيم تا هو ديال لي تيتريل. دونك هاد لي تيتريل اللي وريتكم تقدروا تلقاوهم اون بليزيور طاي على حساب لا طاي دو سان في لا فارماسي. حاجه وحده واخا كتلقاو هذاك ملي كتجيو للدار كتكريو لو تيغلي من لا فارماسي، لو كيت كاين عندهم هاد لي كيت بحال هكا، ضروري انكم تشريوهم من لا فارماسي بوحدهم. دونك لو كيت كنظن بانه لو بري ديالو 20 ولا 30 اورو. بيان سور كيبقى عندكم، ما كترجعوش لا فارماسي، هذا ديالكم، دونك كتعاودوا تستعملوه ديالكم. فوالا هذا بالنسبه لو سيمفوني. بالنسبه لان اوتر تيغلي ا دوبل بومباج اللي حتى هو استعملته من بعد، حيت هنا في بلجيك كان واحد لافونتاج مع لا ميتويال ديالي
انني نكري هذاك لو تيغلي لواحد عده اشهر بواحد الثمن رمزي كنخلصو في الشهر. غير حاجه وحده بيان سور لو كيت اللي كنشريوه دونك من لا فارماسي باش نقدروا نستعملوا لو تيغلي. دونك بالنسبه لهذا لو تيغلي سا سابيل لاكتينا. دونك فوالا هذا هو لو كيت اللي كنت كناخذ اللي خديت باش نستعمل مع لاكتينا. حتى هو دونك كاين لو سيستيم. دونك هذا ما عرفتش واش يقدر يبان لكم لا فوتو ديال لو تيغلي. دونك هو زرق داير بحال حتى هو ايمالات، حتى هو حتى لو سيستيم ديالو كيشبه شويه سامفوني، غير هو لو كيت لي ديفيرون وكيتركب فيه هذا. وكاين حتى هو فيه لو سيستيم دو دوبل بومباج كيخرجوا منه هذوك لي دو فيل اولا لي دو تويو وكيتبرونشاو مع لي بيبرون وكتبدا لو تيراج. انا كنت كنحس بان هذا لو لاكتينا كان شويه مؤلم بارابور لو سامفوني. وسامفوني اللي تي بلو دو، وبالنسبه لاستخراج الحليب تقريبا لا ميم شوز، غير بالنسبه للالم كان هذا شويه مؤلم. بيان سور هاد لي تيغلي بجوج ما كيصلحوش باننا نتنقلوا بهم من بلاصه لبلاصه نديو معنا نخدموا شي حاجه حيت كبار بزاف. انا كما قلت لكم لو بوت ماشي هو ان طون كو بارتيكولي نشريهم، يعني الام تشريهم سوف اللي عندها لي مويان قالت غيبقى عندي في الدار. مي انا كنت هذا كنكريه على طريق لا ميتويل بواحد الثمن رمزي، والاخر لو سوين كنت كنمشي به الخدمه. كاين لي تيغلي نيس ديال ميديلا اللي هما فلاطاي ديال سوينغ ولا كبر منه شويه كنقدروا اننا نتنقلوا بهم، يعني دايرين دوبل بومباج مي كومباكت، يعني كومباكت ونقدروا نتنقلوا بهم ونديرهم في ان ساك ولا نديرهم منيت في الساك ديال الخدمه ونمشيو بهم. دونك انا مشيت لهاد لا سوليوشن حيت بالنسبه لي كان لو ميور كارابور كاليتي بري. فوالا دونك بالنسبه لي عندها لي مويان تشري دوطخ غام لي بلو كونفورطابل وتقدر تنقل بهم بيان سور يا با سوسي، كل واحد كيمشي على حسب لي مويان ديالو. فوالا هذا من جهه. واحد الحاجه مهمه بيتيتر ما وريتهاش ليكم هي كيفاش كنكونيكتيو لو تيغلي. دابا لنفرض ان لو تيغلي ديالنا باردون على لو بروي، لو تيغلي ديالنا هو هذا، حنا سوا ديزون اون لا برونشي على الكتريسيتي. هذا هو لو بيبرون. نقدر نستعمل اي قرعه واحده اخرى، في هذه الحاله انا استعملت القرعه ديال ميديلا. اي بوغ انفو ميديلا دائما في لي كيت ديالها فاش كنشريو ان كيت ديال لو تيغلي ديما كتعطي معاه قريعات بحال هادو، اي بارفوا كتعطيك ميم لو بيبرون كومبلي افيك لا تيتين. فوالا دونك كنشدو لو تيغلي كنبرونشيو مع هاد لو تويو اللي كنبرونشيو مع لا تيتريل. غنحل لكم باش تعرفوا بان هذه سي اون بياس هي ابار. ميم هاد البيض هذا سي اون بياس ابار. عندهم توت ان سيستيم باش نديرو لا ستيمولاسيون. هذا خصو يكون بيان بوزيسيوني. كاين كاع لي زيكسبليكاسيون في لو سيت ديالهم بالنسبه للناس اللي ما عارفينش. كنسدو بحال كنسدو قرعه عاديه كنحطوها على لو سان وكنبركو باش نبداو لو تيراج. فوالا من بعد كيعمر بيان سور كنحلو طول دوسمون باش ما يضيعش لنا الحليب. فوالا سامبل كنسدوه كنديروه في الثلاجه اولا في كونجيلاتور ولا بالنسبه للناس اللي غيعطيو ديك الساعه لو بيبي. فوالا هذا بالنسبه لي تيغلي الكتريك. كنتمنى انني يمكن نكون درت لو تور شويه ديال هاد لي 3 مارك اون فادير بالنسبه لو سامبل لو دوبل. كاين دوطخ مارك اللي كيديروا هاد لي تيغلي الكتريك اوسي ولا مانويل. دونك انا ما احتسرتش ما بقيتش كنهضر على ميديلا حيت انا عندي معاهم شي افونتاج ابدا، ولكن كتعجبني هاد لا مارك حيت اون تيرم ديفيكاسيتي يعني انا نقدر نعتبر راسي اون كليونت ساتيسفيت. دونك انا جربت معاهم هذا المشوار ديالي في لاليتمون ماتيرنيل، يعني عاونتني لا مارك بزاف على طريق كاع لي برودوي ديالهم. عجبني لو فيت كذلك انهم عندهم دي بيبرون ادابتي. عندهم واحد الحاجه زوينه بزاف سي كو في لا فارماسي كنمشيو كنسولو على بالنسبه لي تيتين، يعني هذاك الراس ديال لو بيبرون كاين عندهم دي تيتين على حسب شاك اج. يعني لي بيبي في الاول ما نقدروش نعطيوهم ان بيبرون اللي كيجروا منه الحليب بزاف حيت ما كيبقاوش بغاو لو سان باغ ابري. علاش؟ حيت كيولفوا يجروا الحليب بزاف حيت لو سان كيعطيوهم لي كونتيتي بشويه بشويه بشويه. الوغ شنو كنديرو كنمشيو انا مشيت لا فارماسي
heureusement حتى انا جايب ان كونساي الحمد لله في لوبيتال ومن عند هذيك لا كونساي لا كونسلطون لاكتاسيون مشيت لا فارماسي وقالت لي وطلبتهم على هذاك لي تيتين اللي هما ادابتي لي بيبي صغيورين اللي هما لي بيبي ما كنقولوش غير صغار ولكن كنقولوا بيبي اليتي بار لا مامون لي بيبي كي تيت انكور هذاك لي تيتين كيخرجوا لهم الحليب شويه يعني بحال لو ريتم تقريبا ديال لو سان هذاك هو البيبرون اللي ادابتي للبيبي اللي كيرضع من عند الام ديالو كما قلت لكم لانفيرس يقدر يخرج على البيبي مابقاش باغي يرضع من عند لا مامون ديالو دونك فوالا بالنسبه الاكبر ديفيرونس انا كنقول بالنسبه لي تيرلي الكتريك اون جينيرال بارابور لي تيرلي مانيوال هي لو غان دو طون كيفاش كنربحوا الوقت بواحد الطريقه مذهله يعني كنربحوا فريمون الوقت كنخرجوا دي كونتيتي كبار في واحد الوقت اللي بسيط نردوا البال الالم نحاولوا ناخذوا واحد لو تيرلي اللي هو ما غاديش يالمنا ما غاديش نبقاو ستريسين وحنا كنقولوا وي فوقاش غنساليو نحاولوا ناخذوا ان تيرلي اللي دو يعني يكون لين على لو سان كم سا التجربه تكون ناجحه فوالا كاينه واحد الحاجه ما نيزيتيوش باننا او ميم طون نرضعوا لو بيبي او ميم طون نتيريو من لوتر سان سي بيان اوسي فوالا كم سا كنكونوا بحال عندنا دي جومو كل واحد من ان سان وهذيك العمليه كتعاون على ادرار الحليب فوالا كنتمنى انني نكون درت لو تور شويه وعلى هاد لي ديفيرون تيب دو تيرلي الانواع المتعدده ديال لي تيرلي ما غطيتش كاع لي مارك غنحط لكم لي مارك في لا فيديو لتحت باش تشوفوهم الا عندكم اسئله اخرى على لي تيرلي نيزيتي با تقولوا لي باش نتشارك معكم اي معلومه تقدر تفيدكم ما تنساوش انكم تشتركوا في القناه ما تنساوش انكم تفعلوا الجرس لي نوتيفيكاسيون باش يوصلكم جديد ديالي فوالا لي كومونتير باش نعرف راسي فين غادا الاتجاه ديالي انا جو سوي بريت انني نهضر لكم على اي سوجي كيهمكم في العمل في هاد الهجره لبلجيكا ولا لوروب اون جينيرال التجربه ديالي كوم فو فولي اي نصيحه نقدر نفيدكم فيها في لي زيتود سوبيريور كو سوسوا في المغرب ولا بلجيكا انا راهن اشارتكم شكرا بزاف لكم ونتلاقاو في لا فيديو الجايه ان شاء الله باي باي عليكم